السلام عليكم يا رجاله، بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله هنبطل مع بعضينا الجنب دون دلوقتي، نتعلم خطوات تبطين تطبيق البطانه، يعني زي ما احنا شايفين كده على الشغل يا رجاله. نعتمد على بركه الله وندخل في الشغل على طول. طبعا في مراحل البطانه ما يعني الافضل اللي احنا نرش كله بطانه طبعا، والبطانه تنزل ناعمه زي ما هنشوف ان شاء الله دلوقتي، وتنزل مرصوصه. يعني ما يستحبش طبعا اللي احنا ننزل بالحاجات دي الاول بعد كده ناخد كله، لا احنا ناخد كله وبعد كده ممكن ناخد الحاجات دي على قدها يا رجاله، ننزل على الجنب كله على بركه الله على طول. طبعا نختبر المسدس بتاعنا كده يا رجاله، تمام زي الفل الرايه زي ما احنا شايفين، والمسدس سالك وكل حاجه تمام. نعتمد على بركه الله، بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين كده يا رجاله، بص الفيلر يا رجاله شايفين بينزل رص ازاي، نرص الفيلر اهو زي ما احنا شايفين كده يا رجاله، ما ينزلش خشن. يعني طبعا الفيلر لما بيجي يتخف زي ما هو مكتوب في النشره الفنيه، ياخد المصلب بتاعه مظبوط وياخد التنر بتاعه مظبوط، كل حاجه تكون سليمه ان شاء الله. بصوا الفيلر نازل بيلمع ازاي وناعم يا رجاله، هو ده كمان الوضع السليم للفيلر. بسم الله. مسدس طبعا 1.7 او 1.8 خاص بالفيلر. عارفين احنا المسدسات بتاعت الرش، مسدسات الرش الخاصة بالسيارات، المسدسات بتاعت البوية والورنيش يا اما بتكون 1.2 او 1.3 او 1.4، اما مسدسات الفيلر بتكون 1.7 او 1.8 زي ما احنا شايفين كده يا رجاله اهوت. تسلم ايديكم يا رجاله اهو، ما تجريش بالمسدس اهو، الفيلر ينزل معاك ناعم زي ما احنا شايفين كده اهو يا رجاله. ويستحب كمان الفيلر يتخف بتنر فرن، مش التنر اللي هو الشل بتاع الجراكن. يعني تخلي بالك كمان من الفيلر وانت بتبطن في الصيف، يعني عفره زي دي زي ما احنا شايفين كده، شايفين ده يا رجاله، ده لازم نخلي بالنا منه. يعني دون واحنا بنرش كده بص يا رجاله بننزل عليه وهو حنين كده يجمع في بعضه، علشان خاطر كده بنقول ما يستحبش تطبيق الفيلر حتت صغيره، حته صغيره بعد كده اخد كله، لا الافضل لو انا عايز اخد ديا وانا هاخد الرفرف كله بعد كده لا اخده كله الاول وبعد كده الحته دي على قدها. مفهومه ده يا رجاله؟ يعني لو احنا عايزين نبطن ديت وعايزين نبطن ديت وعايزين نبطن ديت، ما اخدش دي الاول وانا كنت عارف ان انا هاخده كله. في ناس تاخد دي الاول بعد كده دي الاول بعد كده ديت، لا الافضل يا رجاله ان احنا ناخده كله الاول كده نرش الرفرف كله الاول بعد كده ناخد دي بعد كده ناخد دي بعد كده. ليه؟ عشان خاطر الخشانه دي ممكن تعمل لنا مشكله. لو خدنا دي على قدها ودي على قدها ودي على قدها هيعمل لنا هنا خشانه وهنا خشانه، لما هنيجي ننزل كله الفيلر بتاعنا هينزل على خشن، ربما يعمل لك تدبيس او تنفيس، خصوصا لو الجو يعني صيف او حاجه. تسلم ايديكم يا رجاله، شايفين الفيلر نازل بيلمع وناعم ازاي يا رجاله؟ وتاني وش بردك طبعا تنزل وشين وممكن تنزل 3 عادي، انه يعني حسب النشره الفنيه، ولكن النشرات الفنيه يعني الغالب كله بيقول 3 وشوش او وشين مفيش مشاكل. تنزل بقى بتاني وش زي ما احنا شايفين اهو، بدا ان هو يمط تنزل بعد كده بتاني وش بردك نفس الكلام اهو. زي ما احنا شايفين كده يا رجاله اهو. في عندكم في قائمه التشغيل يا رجاله هتلاقي فيديوهات تعليميه عن باقي المراحل، ازاي تنزل مكسور وازاي تمعجن وازاي تصنفر بالمكنه على الجاف، شغل على الجاف بدون ميه، يعني انظمه حديثه زي ما احنا شايفين كده يا رجاله اهو. المسدس دلوقتي هيفضل معانا، نروح نجيب فيلر تاني. ما نجريش يا رجاله، ممكن وانت بتبطن كده يقابلك خرم صغير تنفيسه تكبس لك ده وش فيلر كده معاك.
بعد كده هو بقى لما تيجي تصنفر طبعا تصنفر ايه بالمكنه بردك والوسيط. اللي مش عارف المكنه والوسيط ازاي تصنفر بالمكنه مهم جدا. هتلاقي عندكم في الوصف طريقه صنفره الفيلر ده بالمكنه، بمكنه الصنفره بنبدا اللي احنا نصنفر الشغل ده يا رجاله، نكسب وقت. شغل الايد طبعا احنا عارفين بيهد الحيل وما بيجيبش همه يعني، فشغل المكن دلوقتي هو الحديث وهو اللي بينجز. نفس الكلام بردك هنا اهوت. يعني على الوضع اللي احنا ماشيين بيه دون كده وشين فيلر زي الفل يا رجاله، يعني مش محتاج وش تالت على فكره، زي الفل كده اهو. الفيلر بتاعنا طبعا فيلر يكون نوع فيلر كويس، اوعى تسترخص في الفيلر. الفيلر اللي انت تجيبه يكون نوع حلو، مهم جدا الموضوع ده على فكره. طبعا الفيلر النوع الحلو دون بيتعرف ازاي؟ بتجيب انت بقى تكون قطنه بتنر كده اهون، بعد ما الفيلر ينشف تمشيها عليه، لو طلعت معاك اعرف ان الفيلر دون في مشكله، ان مش المفروض القطنه المتنر بعد ما الفيلر يجف بعدها بيوم يعني او يومين هو يطلع في القطنه المتنر. وطبعا انواع معروفه في السوق يعني، الانواع الكويسه والانواع المضروبه. انت تسال قبل ما تجيب ان انت عايز نوع فيلر حلو. نوع الفيلر من الحاجات اللي بتاثر بعد كده هون على العربيه بالايجاب والسلب. ممكن يقابلك مشكله ان هو يقشر كلام من ده، فتكون مخلي بالك كويس قوي من الموضوع دوت. يعني لما نيجي نبطن يا رجاله مهم جدا النقط اللي بنقول عليها دي، التنفيض والتطهير كويس قوي، اختيار المسدس المناسب، فونيا يا اما 1.7 يا اما 1.8. لما نيجي نبطن ما نقعدش ناخد حته هنا وحته هنا وحته هنا اهوت، وبعد كده هون يعني ناخد الحتت دي على قدها وبعد كده نرجع ندي كل وش. لا، الصح اللي احنا ندي كل وش الاول وبعد كده ناخد الحتت على قدها زي ما احنا شايفين السوا كرجاله. تسلم ايديكم. الحاجات دي طبعا بتتعمل في الفيلر، يعني واحنا بنصنفر الفيلر بالمكنه بنشد بالمسطره والقلم الرصاص واللزق، وبعد كده هو نرجع نعلم السوك ونشدها يعني بالمسطره والقلم وعلى اللزق، ونبدا اللي احنا نخلي السوك دي حاميه تاني يا رجاله. طبعا الكبوت ده احنا هننزل فيلر مهم. قبل ما نيجي ننزل فيلر شايفين العفر ده رجاله لازم تتطوع علشان خاطر ما يحصلش فيها ما تعمل لناش يعني تدبيس او حاجه او تخريم كده هون. ولما نيجي نخف الفيلر نخفه يفضل انه نخف بتنر فرن مش تنر شيل. الكلام ده طبعا الناس عارفينه يعني، والبياع اللي انت بتجيب منه يكون بتنر فرن وتنر شيل، وتنزل باول وش رص. الفيلر بيترص، مفيش حاجه في الفيلر انزل وش عفره، لا الفيلر رص. الفيلر يا رجاله بيترص، فمهم جدا الفيلر دون وتكون مصنفر تحت منه ب 320. ما ينفعش اقعد انعم قبل المعجون ب 600 و800 و1000 وارجع ابطل فيلر. لا، الفيلر عشان خاطر يمسك على المعجون يتصنفر ب 320 زي ما النشره الفنيه بتقول لك، وتبدا اللي انت تنزل بالفيلر بتاعك وش فيلر وشين فيلر رص زي ما احنا شايفين كده هون، ينزل رص ناعم. والفيلر طبعا مراحل الصنفره بتاعته احنا عارفينها، بتصنفر ب 320 بالمكنه او ال 400 وبعد كده ال 500، وبتبدا اللي انت ترش عليه، او ال 600 مفيش مشاكل. ولو هتصنفره بالميه بيتصنفر بالميه بالصنفره ال 800، وممكن قبل ال 800 تصنفر ب 600 بعد كده 800. ولكن طبعا الشغل كله بقى بالمكن دلوقتي. هتلاقي عندكم في الوصف شرح المكن ده وازاي تصنفر بالمكن زي ما احنا شايفين كده يا رجاله. يا رب يكون الفيديو مفيد وعجبكم. ما تنسوناش في الدعاء رجاله. هتلاقوا عندكم في الوصف فيديوهات تعليميه بنشرح فيها الكلام ده بتفصيل اكتر من كده، والمشاكل اللي ممكن تحصل وازاي تعالجها، ازاي تصنفر الفيلر، ازاي تمعجن، ازاي تبطن، ازاي تصنفر المعجون، ازاي ترش جوه الكابينه. هتلاقي عندكم ان شاء الله في الديسكريبشن في الوصف. ما تنسوناش في الدعاء رجاله، وما تنسوش تدعوا لكل الناس اللي بتساهم في القناه، وتدعوا لامواتكم وامواتنا وجميع اموات المسلمين، وتدعوا لنا بظهر الغيب كده. الله يكرمكم. محتاجين يعني دعواتكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.